دوقاتيكا كبرت وحياتنا كاع وحنا نستناو في هذا النهار. العائلة كاع تستنى فيك وراهي كاع تاكل عليك. لازم تجيب البكالوريا وتشرفنا. نعم يا بابا، توكل على ربي وعليا. اليوم اش تقدر بيا الشيخ؟ اش تقدر؟ ما تقراش دوك نتايا. نقرا شيخ، عندي groupe فيسبوك، انا نقرا في ال groupe شيخ. بكري. أين تقع الجزائر؟ سيدي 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 سيدي. واليوم بكري. علم الله والرسول واللغة الحياة علمتك. أستاذ اسمح لي أستاذ. نعم تلميذ. المعادلة هذه ما لقيتلاش الحل. قريب هذه سهلة يا تلميذ. أنت المدرسة الأساسية. شكرا شكرا وألف شكر يا أستاذي. اليوم بكري. يا جماعة كش ما راكم موجدين؟ امتحانات على الأبواب، لابد من المراجعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا جبت لكم مجلد فيه طاشمة معلومات. ماكش تقرا، هذا ما ينفعش le petit Larousse. لازم لك le grand Larousse. منين نجيبوه؟ بالروس. أوه هذا أنا كيف كاليتوس؟ أنا نخاف من الناموس. كيف ليطوس؟ أنا مرض بونيبوس. يا جماعة ريحة ما تقجموا، امتحانات هاي قربت وانتم كنتوا تضحكوا. هيا اقرا واقرا. اليوم لكم فلويا، انا جبت لكم ملخص تاع ال bac complet هنايا. وريد تشوف. ما تزيدليش. هذا طاح من فات شريكي. يا قضية فلسطينية طاح في الدوميسي. انا درت اللي عليا كومبلويا. خذ رايي شريكي، هاولي لو عندي sujet تاع هاد العام. هايا ورقة واحدة تكفي. هاي جابوا لي ال sujet هذا. بكري. يا ربي يا ربي في اخر يا ربي. نسيت السكر. يا والله غصبوا لي حلي مخي. العب يما. اليوم بكري. السؤال الاول. هيا خلينا نخدموا على الاقل احترم الاستاذ. لا تاع السكر ما فاتش. هدوء، اعتمدوا على انفسكم. اليوم شو يدير هذا عندك؟ شو يدير عندك هذا؟ شو كدير باش؟ مين جبتو؟ شنو هذا؟ باش يجا. لا c'est bon c'est bon. هاكو اقرا. مبروك عليك الباك. بكري. سبيل لا ماشي شفت. لا لا برا. يا هاو عيسى ما جابوش. ما كانش. اليوم البنك نروحو كاع اسبانيا. ماشي ال complet. يا جبت انا الباك يا زوج برك زوج برك. هذوما اللي ما جابوش كاع جبنا. كاع جبنا. حنا كاع جبنا. كاع جبنا. champion champion. فريقي اسمع تلفت لي كيش نكتب juillet ولا كواوي يا اخو. خرجوا له الهاوي. تخلص بلي. خلص بلي انتيك. الهم يا بابا، قلت على ربي وعليا. اتكل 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 تا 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 تجي ناقصه. الهم يا بابا، توكل عليا. توكل عليا. ما عندناش النجاح ولا نجيبهم من الروس. لا لا ولو كان يجينا nounours. ولا نجيبهم من الروس. لازمنا le grand Larousse. انا نخاف من الناموس.